فين هما الاطباء اللي يجوا يداويو لك هاد الام؟ اقول لي فين هما؟ واذا كتموت انا غالب الله، هادشي اللي كاين، الغالب الله. انت ملي كتمشي لمصحه كيقول لك ما عنديش بيطادين. والله الا جيت للسبيطار دابا، جيت باش غادي ندير الكبس. ها نتوما، جاي باش غادي ندير الكبس، اقسم بالله ما كاين. والله الا شريناه حنا، ها نتوما، والله الا حنا اللي شريناه وجبناه. دابا تخيل واحد ما عندوش، يعني خصو يخلص فلوس الراديو ويزيد يشري الكبس حتى هو من هنا. les infirmiers هنا صحابي كيتشكاو، كيقول لك اقسم بالله الا اكثر من عام وهما بحال هكا. دابا حاليا في السبيطار ديال تازا. داك البنك المغرب وداك الخزينة العامه، داك الفلوس هذيك فين كتمشي؟ هادشي اللي بغينا نعرفو. انت ملي كتمشي لمصحه كيقول لك ما عنديش بيطادين، وديرها الطبيب، راه الطبيب قادر يتقاتل معاك وكذا، كيقول لك ما عنديش الخيط باش نغرزك، ما عندي والو، كيقول لك ما كيجيبوا لنا والو. شكون اللي مكلف بداك الشيء؟ شكون اللي مكلف بالفلوس بالميزانيه؟ وهو اللي قلنا لكم الاخوان وانتم سمعوا بودنيكم. واش كاين الديامو بوحدو ها ولا داك الزليجيه تيبغيو يغطيو زعما الحقيقة باش نقولوا حنايا البلاد مزيانه وكذا، ونوريو الصورة ديالنا حنايا المزيفه الناس اللي تيضحكوا علينا.